جميع المعلومات التي يتم ذكرها في قناتنا هي معلومات طبية عامة ولا تغني أبدا عن زيارة الطبيب، ولا ننصح أبدا بتناول أي أدوية أو تجربة أي وصفات دون استشارة طبية. فنحن نحاول دائما تقديم محتوى قيم عن طريق إنشاء فيديوهات سريعة بعيدا عن الإطالة بدون داعي أو الإسفاف أو الوصفات الخزعبلية. لذلك نتمنى دعمكم بالإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة لنستمر بتقديم المزيد. أهلا بكم أصدقائنا في حلقة جديدة من برنامج العيادة. النهاردة هنتكلم عن علاج الديدان عند الأطفال، ولكن قبل الدخول في محتوى الحلقة برجاء الاشتراك في القناة والإعجاب بالفيديو. أهلا بكم. الديدان المعوية تستهدف الأطفال أكثر من البالغين، وقد تهدد تغذية الطفل وصحته، ويكون الأطفال أكثر عرضة للإصابة بالديدان حيث أنهم يستكشفون العالم من حولهم ويتعرضون للتلوث أكثر. لذا سنشرح لك في هذه الحلقة ما هي هذه الديدان وكيفية معالجتها. ونبدأ أولا بكيفية الإصابة بالديدان. أولا لعب الأطفال بالطين والوحل وعدم غسل الأيدي والجسم جيدا بعدها. ثانيا الاحتكاك بالحيوانات وعدم أخذ احتياطات النظافة والتعقيم بعدها. ثالثا شرب المياه الملوثة. رابعا بعض الديدان تنتقل من خلال الأغذية غير المطهوة كالفواكه والخضار. وأخيرا النظافة بعد استخدام المراحيض، وهو أمر هام لأن الطفيليات تنتقل بالبراز والغذاء، والديدان تهدد الطفل بسوء التغذية حيث أنها تتغذى على الغذاء الذي يحتاجه من أجل نمو سليم وصحي. لذا لا تتواني عن معالجتها والتخلص منها. وننتقل الآن إلى أعراض الديدان عند الأطفال. أولا ألم في البطن. ثانيا فقدان في الشهية. ثالثا فقدان الوزن. رابعا الشعور الدائم بالجوع. خامسا الاستفراغ والغثيان. سادسا الحكة في منطقة الشرج. سابعا وجود دم في البراز مع الإسهال. ثامنا وجود صعوبات في النوم. وأخيرا التبول المتكرر والسعال المستمر. أما عن طريقة تشخيص الديدان عند الأطفال، فبما أن الأعراض تتشابه بين الإصابة بالديدان وبين حالات أخرى، سيحتاج الطبيب إلى إجراء بعض الفحوصات مثل اختبار الشريط اللاصق، وهو اختبار يقوم به الطبيب بوضع شريط لاصق على مدخل فتحة الشرج ثم يرسل محتواه للفحص لتبين إذا كان هناك بيوت دودية عالقة عليه. ثانيا تحليل البراز. ثالثا في بعض الإصابات الديدانية قد يحتاج الطبيب إلى استخدام الموجات فوق الصوتية. أما عن طريقة علاج الديدان عند الأطفال بالمنزل، فنبدأ أولا باستخدام السوم. فمن المعروف أن السوم يشكل حصانة من مجموعة كبيرة من الأمراض والالتهابات، وهو أيضا يحتوي على الأحماض الأمينية والكبريت التي من شأنها أن تقتل الطفيليات. ثانيا بذور القرع، فقد تساعد بذور القرع الجسم في التخلص من الطفيليات حيث تحتوي على مواد تقوم بقتل الطفيليات، ويمكن تناولها محمصة أو نيئة. ثالثا الجزر، حيث يحتوي الجزر على فيتامين أ الذي يعزز مناعة الطفل ويمكنه من محاربة الآفات المعوية، ويمكن أن يساعد تناول الجزر على الريق في إزالة الديدان. رابعا الكركم، فالكركم في الواقع عبارة عن مطهر ضد الالتهابات والديدان بكافة أنواعها، ويستطيع طفلك شرب الكركم ممزوجا في كوب من الماء الدافئ أو حتى مع الحليب لمدة أسبوع. خامسا جوز الهند، حيث يمتاز باحتوائه على خصائص مضادة للطفيليات والتي تجعله مرشحا قويا للقضاء على الديدان، ويمكنك مزجه مبشورا أو الاستكفاء بزيته في طعام الطفل. وأخيرا القرنفل، فهو يعتبر من أقوى الأغذية المحاربة للديدان والطفيليات، ويمكن أيضا أن يكون عاملا واقيا من الإصابة المستقبلية بها. ويؤخذ القرنفل على شكل منقوع حيث يتم نقعه بالماء لمدة 20 دقيقة ثم يتم شربه. وفي نهاية حلقتنا نتمنى لكم دوام الصحة والعافية، ولا تنسي الاشتراك بالقناة والإعجاب بالفيديو وترك آرائكم في التعليقات.